ما بصورش. انا ما بحبش نصور. صور الجماعة اللي قاعدين انت كده صوتك طلع في التصوير يا جماعة، ده اللي هيعرف صوت مين ده ليه حتة لحم هدية. صور دي زي ذكرى. ذكرى في القلب يا عم. في القلب ولا في الدماغ؟ على حسب تأثيرها، في حاجات في القلب في حاجات في الدماغ. بس اللي في الدماغ دي بتطير بسرعة يعني. القلب هي اللي بتقعد. في القلب هي اللي بتقعد. وبعدين انا عندي رأي آخر. عندي رأي آخر. ايه هو؟ ذكرى المعدة هي اللي بتقعد أكتر. دي بتسمع في القلب والقلب والمعدة على طول. ما هي طالما مظبوطة. أيوة. بتظبط الدماغ، بتظبط القلب. عاوز حي منها ما تتبلها من هنا بنت؟ عاوز حي منها؟ ودينا يا اخضرك؟ كل شيء انت سبحان الله كبرت ليش عندك؟ عندك بساعة عشان هيك بنيش هيك بتخلص ليه عشان طيب؟ لا انا عارفين انت ما تنشفش كلها من برا ومن جوا، تنشف من برا ومن جوا تبقى تطري زي ما هي. ما تستوي من جوا اصلا. تستوي زي من برا زي ما تخش من جوا. خلصنا كده خلاص دي؟ خلاص سؤال خلاص. شو رايك في التصوير؟ عاوزين؟ خلاص ماشي. عاوز مش عاوز؟ عايز هنا. خد ده. يا خلي بس خليها خلي غدا غدا غدا. يا عم خدت بس دينا دينا دينا. ها؟ قلنا نجرب تنزل. صورهم قلنا طيبين أحسن. لا لا بصور العملية الأول. عملية جراحية. عملية جراحية. مولع ما ينفعش دخان. صافي تصفى خالص. لا دخان. مكبر عليها. انزل لتحت انزل انزل. دخان تجيب انزل. بس خلاص خلاص. احنا كده عندك شوية ميل البحر. ميل البحر يا زول. ها؟ ميل البحر. ايوه. لا خذ مسن عندك كده مقفل. كده مقفل ايوه. تمام الله ينفعك. بس. ما تمشي فوق الريح يا صاحبي انت. هات رز تاني ولا كفايه؟ هتحط رز تاني ولا خلاص كده؟ الرز ده هيكفي؟ كفي يا راجل يا طيب. نفس فكرة الحلة البريستو. الحلة البريستو بتاع تعلي الضغط. الحلة البريستو بتاع الهيت فروم اوت سايد. لا خلاص فحم. ايوه. النار بتطلع من جواه. مش عارف. بص بص ده بيردموها. يعني لو الطوبة وقعت مش هتلاقيها. لا ودكتور خالد بيقول الهواء فين اللي يخلي النار ولع. استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل. شيل الطوبة الأول طيب. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. حاسب عشان التراب. كل حاجة بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تفحمت يا معلم. تفحمت
مش في طلع طلع مش في طيارة واحد الله يعني. طلع طاي جديد لم العدو هذا الاول حط العداقة حتى بسيطة اللي اللي هي انشقت مش متخيلين ولا تحملوا في دماغنا بقى. هاي بدو بمسك يا عم فارس المنزل يا جماعة والرز تحت اهو وبالهنا والشفا هتطفي